شجيعه تناشد وين راح الحامي وين يريد ويصوت خافت يا الوديعه اسف راح لك انت تنشدينا انا اللي قلت يا عدل بصونك ولا بتصير بوجودي حزينة شو سوي اللي انفضح يوخي راسها بلا جفا وسحا من فعانا حالي ما يزور شارد الفقور والدفا سبور سامحيني أدري سامحيني كثرت جروحي
عجلت عيني والقلب يلهب أحنا فرق الصدر وعجل أترك أمانة حيدر بس السبب يختم جدد هذيك الطعوني عن الثرى عدفنا الضرب صدر وعجب أترك أمانة حيدر بس السبب يختم شهاني وهات علي المنية بس تسامحني الولي على هاشمية كل شهاني وهات علي المنية بس تسامحني الولي على هاشمية في التحاميك يا زين وبدية قطعوني والأمر والله خايف من بعد
جاوب المظلوم وخلى الظالم يشيل.